ابن الفنان محمود الليثي، اقول لكم حاجه يا رب تعجبكم. اتفضل. كده كده قلبي حته مني، كل حاجه حلوه فيا، كده كده هتمشي وتسيبني وحدي في الحياه والدنيا دي. كده كده قلبي حته مني، كل حاجه حلوه فيا، كده كده هتمشي وتسيبني وحدي في الحياه والدنيا دي. يعني خلاص انا مش هشوفك تاني، مش هلمسك، مش هحكي ليك حاجة تعباني، وعلى كل لون شفتك يا الدنيا ما تداريش، وما تعمليش في هالبريئة ما تكدبيش، ليه واقفة ضدي في كل حاجة عملتها وما عندها فيا، خليتيني كاره أعيش. الله الله، حافظ حاجة تاني تسمعها لنا ولا لأ؟ أيوه حافظ، حافظ كتير. طب يلا قول لنا حاجة تاني. وغمول عيني وسابوني وحدي وسط الأفاعي والذئاب، شكرا يا أخويا قالها لي كلمة ما تعتمدش على الصحاب. الله. طب يلا بقى سمعنا حاجة تاني. وفين اللي كانوا معايا جنبي كمان ورايا، بصيت يا ناس في مرايا ما لقيتش غيري وبس، اشمال اروح في مجالي انا كنت مش داري، عشت الحياة اجباري والفرح ساعة ونص، لسه نفس موجود فالقدر جاي موجود، مكتوب لي اني اموت فاخترت اموت سندال، اسدكم اني تهز كبركم قدامي فاز، عفوا سلاحكم نفاز اجروها الله. طب في حاجة تانية بقى تسمع عنها؟ طب على طول بقى اللي انت حافظه. ماشي. سفر المية الحالة ضنك، صحابي فاكر اني مدير بنك، قررت ان افضي تك واصرفيكو، قلبي مطلع خدت عزاه من جوه بصرخ مليون مش طالبسيتو فلوس ولا جاه، ولا انا ليكو. ايه تاني بقى؟ يعني في حاجة الحوضة بندق. قول اتفضل. ماشي. مفيش مبروك رجال الفار، ما انا وياك في جد بجر في بحر الموت، جو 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 بقيت غرقان تايه معقول ماليش عنوان. الله عليك الله عليك. صياد رميت شباكك فين؟ كل ما قصد يطلع لكم تعبير. عمي يا صياد، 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 رميت شباكك فين؟ الله. عمي يا صياد بحكي لي سيبني في حالي يا زميلي، انا شايفك تعبان مخنوق قال يعني انت اللي صفيلي، اه والله صفيلك اطلب عينها اديلك، تعب تشوف ما انا كتير شوف، ادي شتمتك ليا وادي كلامك عليا، سكرينات عليا مش هتبلع عليك، اصلوا عارفينه كلكوا شايفينه، على وضعي ما بتغير شيء، شخصيتي عجبني وعاجبني كاني، مش عاجبك تقدر تمشي، شارب الجدعانة انا بالمعلاه،
هات اللي باصلك جبته لنفسك وانا بفعل ما بقولش واهلا اصحاب الوقتين اخباركم ايه مش باينين لما شافوني معايا جنيهين الله يخرب عقلك فينك عامل انت بجد وحشنا مش فاهم ليه مطنشنا عملت لنا عشوائي وفرفش والله ابدا ما نسيبك عاملين جدعان ولاد الحرام مش قادر ضحكتوني وبيعوا بعضك لاجل النسوان يخرب بيتكوا فصلتوني ويا صاحبي خد بالك وصاب منك لو واقفين تبدي وانطلق ولا لا فيكوا بنزين دول لو شافوا خاين هياخدوا بيك الغدارين وبالورقة والقلم خدت ميت قلم انا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي ظلم وليه اللي جاي اجنبي وارفع عليه تطبطبي وتركبي الوش الخشب وعلى اللي منك تدبي الله الله عليك.